السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا تدبير مسار الهجرة إلى الولايات المتحدة سواء قبل الهجرة إلى أمريكا أو بعد الدخول إلى أمريكا، هنا نؤكد على كل من هو مهاجر لازم أن يشتغل، أو لازم على المهاجرة أن تشتغل بنظام وانتظام بدون الوقوع فيما هو غير مرغوب فيه وغير مقبول بالولايات المتحدة الأمريكية، أي عند دخول المهاجر إلى أمريكا. وكذلك لازم الاشتغال بنظام وانتظام على تدبير مسار الهجرة قبل الهجرة إلى أمريكا. ونؤكد على كل من هم مقبلون على الهجرة إلى أمريكا سواء عن طريق القرعة الأمريكية أو عن طريق لم شمل عائلي أو عن طريق هجرة بشكل آخر، يجب عليكم أن تتأكدوا من كل ما هو يسبق السفر أو الهجرة إلى أمريكا. نؤكد على وجوب التركيز على الأشياء المهمة التي سوف ترفقوها معكم إلى الولايات المتحدة. نبدأ أولا بجمع الوثائق التي تتعلق بكم. نبدأ ببطاقة الهوية الشخصية، كذلك جواز السفر الذي يظل من بين الأولويات، من دونه لا يمكنكم بالطبع السفر أو الهجرة إلى أمريكا. كذلك هناك ممكن أن ترفقوا وثائق إدارية مهمة، كذلك ممكن في حالة أنه لديكم رخص سياقة ممكن أن ترفقوها معكم إذا أنتم متوفرون عليها للتأكيد. وبالطبع يفرق مهاجر عن مهاجر آخر فيما يتعلق بالوضع الاجتماعي والمادي والمهني إلى غير ذلك. كذلك ممكن لكم أن ترفقوا معكم شواهد مهنية تحصلتم عليها في بلدكم الأم، وممكن أنكم تقوموا بترجمة الوثائق المهمة قبل الهجرة إلى أمريكا، وهذا بالطبع سوف يفيدكم وسوف يخدم مسار إقامتكم بالولايات المتحدة. طبعا هذه الشواهد التي سوف ترفقوها معكم والوثائق ممكن أنكم سوف تحتاجوها لأجل إجراءات أو عمل بالأراضي الأمريكية، وهذا ننصح به كل المهاجرين بدون استثناء. وأكيد نؤكد على المهاجرين الذين هم مهاجرون بهجرة قانونية تخول لهم الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة. وكذلك ننصح كل من يعنيهم الأمر بالهجرة إلى أمريكا، عليكم إرفاق أموال معكم تفي بالغرض في الوهلة الأولى، أي في الأشهر الأولى ريثما تستقر في العمل والسكن. كذلك لازم عليكم قبل الهجرة أن تتأكدوا من الولاية التي لديكم وجهة لها في الوهلة الأولى، لكي تعرفوا نقاط ضعف الولاية ونقاط قوتها اقتصاديا. كذلك لازم أن تأخذوا فكرة عن الولاية من حيث فرص العمل واستئجار السكن، وكذلك هل الولاية تناسبكم من حيث ظروفكم الاجتماعية. أكيد هناك بعض المهاجرين أنهم لا تناسبهم هذه الولاية، ممكن أنها تناسب البعض الآخر. إذا لازم قبل الهجرة إلى الولاية التي وجهتكم لها في الوهلة الأولى أن تعرفوا عنها كل ما هو مهم تبحثون عنه من استقرار في العمل والسكن والمناخ، وهل المعيشة من حيث مصاريف وتكاليف العيش على العموم بها بنعم أو لا. هذا ضروري أن تنتبهوا له وتشتغلوا عليه قبل الهجرة إلى الولايات المتحدة لكي لا تندموا من بعد، لأنه من الصعب الهجرة إلى ولاية باسمها بأمريكا وعند وصولكم لها تجدوا بأنها غير مناسبة لكم. هذا سوف يكلفكم خسران أشياء أنتم في غنى عنها. إذن قبل الهجرة عليكم اختيار الولاية المناسبة لكم. كذلك لا بأس في حالة وصلتم إلى الولايات المتحدة الأمريكية إلى الولاية باسمها، لازم أن تستعينوا بأشخاص مثلا
أصدقاء أو أقرباء لأجل التأقلم مع أجواء المعيشة بالولاية التي اخترتموها، وهذا لكي تتأقلموا مع أطوار الحياة الجديدة بأمريكا. وهذا يعتبر تواضع منكم، لأنه تعلم الأشياء خير من جهلها، أي يجب معرفة كل ما هو يدور في دائرة المعيشة على العموم بالولاية التي وجهتكم لها في أول وهلة والتي سوف تقيمون فيها. وأكيد السؤال على كل صغيرة وكبيرة يتعلق بصلب المعيشة بالولاية التي اخترتموها. ونؤكد بأن كل من هو لديه تجربة قبلكم، سواء صديق أو قريب بالولايات المتحدة، عندما سوف تصلون إلى الولاية التي سوف تقيمون بها، بالطبع عندما سوف تسألوه سوف يفيدكم كثيرا، سوف يسهل عليكم إيجاد عمل، وكذلك سوف يسهل عليكم استئجار يعني السكن، وكذلك سوف يفيدكم في أشياء أخرى ضرورية تتعلق بمستلزمات العيش اليومية التي يبحث عليها كل مهاجر منكم، ولا يمكن لأيها مهاجر منكم أن يعيش من دونها. إذن ضروري ومؤكد تشتغلوا على هذه النقاط المهمة التي أسردها عليكم كنصائح لكي تسهل عليكم هجرتكم إلى الولايات المتحدة، سواء قبل الهجرة أو بعد الدخول والإقامة بالولايات المتحدة. ننصح كذلك عليكم احترام إقامتكم الدائمة بأمريكا، لأنه كما يعرف الجميع سوف تحصلوا على الإقامة الدائمة عند هجرتكم بأمريكا، والتي تعنى بالجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء. إذن هذه الإقامة الدائمة إذا احترمتموها سوف تمهد لكم طريقا سويا للحصول على الجنسية الأمريكية مستقبلا من بعد. وليس من السهل الحصول على الجنسية الأمريكية، لأنه يشترط أولا الإقامة ب5 سنوات ما بعد الحصول على البطاقة الخضراء والتي أكدنا عليها والتي تعنى بالإقامة الدائمة. ثم من بعد ممكن للمهاجر أن يقوم بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية، ولكن الوقت المنتظر للحصول على الجنسية الأمريكية لا شك بأنه وقت طويل. بالطبع وضحنا بأنه سنوات ما بعد الحصول على الجرين كارد، ثم من بعد ممكن الحصول على الجنسية الأمريكية. هذا الوقت إن احترمتموه بدون الوقوع في مشاكل نصفها بخرق قانون هجرة داخل أمريكا. سوف أضرب لكم مثال، وهناك أمثلة عديدة، فقط سوف أضرب لكم مثلا واحدا بالطبع هو يدخل في الخروقات القانونية بالولايات المتحدة الأمريكية، بالطبع هي غير مقبولة. مثلا الزوج المقيم الذي لديه جرين كارد بطاقة خضراء، لديه زوجة وأبناء، نفرض مثلا عنف الأسرة، هذا أكيد لن يحصل على الجنسية الأمريكية مستقبلا، وممكن أنه يرحل في حالة أنه وقع في هذا المشكل بالفعل إلى بلده الأم، وأكيد يحرم من الإقامة الدائمة، ويحرم أكيد من السفر مرة أخرى إلى الولايات المتحدة، بحكم أن هذا المهاجر قد خرق قانونا غير مقبول بالولايات المتحدة. وهذا المشكل بالطبع نؤكد عليه لا يقبل من طرف قانون الهجرة الأمريكي، وهذا فقط مشكل ضربنا لكم فيه مثلا، واللائحة الطويلة التي تتعلق بالخروقات الغير المقبولة التي لازم على المهاجر والمهاجرة أن لا يقعوا فيها، وعليهم أن يجتنبوا ولا يقترفوا الخروقات القانونية التي تتعلق بالهجرة، لأنها قد تتسبب في مشكل في عدم الحصول على الجنسية الأمريكية، وممكن تحريم يعني المهاجر الذي خرق قانون الهجرة من الإقامة الدائمة بأمريكا. وبالطبع ممكن للسلطات الأمريكية ترحله في أي وقت، لأنه أصبح يعني مهاجر غير مرغوب فيه بالولايات المتحدة. وبالطبع هنا قانون الهجرة الأمريكي لا يظلم أحدا. ونؤكد وللتأكيد كلما وجدت السلطات الأمريكية بأن المهاجر لا يحترم الإقامة الدائمة بأمريكا، فنشير
بأنه ممكن لها أنها لا تتساهل معه. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. كذلك نؤكد بأنه المدة التي تلي الإقامة الدائمة بالجرين كارد تظل مهمة، ويجب أن تحترموها إذا أردتم أن تحصلوا مستقبلا من بعد 5 سنوات أو 3 سنوات على الجنسية الأمريكية. وإذا أردتم أن تظل إقامتكم محترمة على العموم، فما عليكم إلا احترام قانون الهجرة الأمريكي على كل الأصعدة. وكما يقال في المثل: احترم تحترم، لأنه قانون الهجرة الأمريكي هو قانون صارم لا يتساهل مع خارق قانون هجرة. ونؤكد: ولو أن المهاجر مقيم إقامة قانونية دائمة، لأنه من ضمن الالتزامات المهمة المشروطة في الإقامة الدائمة والتي تعنى بالجرين كارد، هو على المهاجر أن يحترم كل ما هو يعنى بقانون الهجرة. فإن احترم إقامته بأمريكا سيجد بأنه لن يظلم، وكذلك سوف يتمتع بحقوقه كمقيم شرعي، وسوف يستفيد من إقامته بالجرين كارد. ومن بعد المدة المحسوبة للحصول على الجنسية الأمريكية قد يستفيد من حقوق وامتيازات أخرى، لأنه سيتحصل من بعد بالطبع على الجنسية الأمريكية، وسوف يحسب كمواطن أمريكي يتمتع بحقوقه مكتملة. إذا ننصح لكي تعرفوا ما لكم وما عليكم وما هو المطلوب منكم، ولازم أن تعرفوا الأشياء التي لازم الابتعاد عنها لكي تستقروا بأمان بدون مشكل، سواء في العمل والسكن والتنقل والحرية إلى غير ذلك. وهذا ممكن أن تعيشوا على أرض الواقع إذا أردتم أنتم ذلك، لأنه ليس بالمستحيل، وهو سهل ممكن لأي مهاجر منكم إذا أراد أن يحافظ على إقامته بأمريكا باحترام فممكن له ذلك. أما في حالة أراد شيئا آخر خرقا لقانون هجرة، فمؤكد سوف يتم ترحيله إلى بلده الأم بدون نقاش. إذا بالنسبة للنقاط التي وضحتها لكم سواء قبل الهجرة أو بعد الهجرة والدخول إلى أمريكا، فيجب أن تشتغلوا عليها بضوابط وبضبط أوراق، سواء قبل الهجرة وعند هجرتكم إلى الولايات المتحدة. وهذا أكيد سوف يخدم مسار إقامتكم ومستقبلكم بأمريكا 100%. ونتمنى لكم جميعا التوفيق. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.